انت وين تلتقي؟ بقهوة تقي. عافية بالسبت. اسكت بسكيت. لا تلح ملح. لا تلش ثليج. لا تجادل عادل. اقلب شيشة مالك عيشه. تقلب استكان مالك مكان. تأمتنوش من تسبح بالدوش؟ لا انا كيف من اليف. دشتم هذا العطر. هاي شنو هاي العنبه؟ ايوه عبرها علي. اكو ولد هالقد راح البيت جده. اكو ولد هالكبره راح لزمه وشمره. انت وين الزين يم حسين؟ ما لك علاقة بدوات الحلاقة. اخ لو اشتغل لباخ. شبيك للدوخ بيتكم نثر لو ملبوخ. ماشي على الكاشي. اقول لك ليش من لما نقاضي اللواته ونتعارك؟ لك ايش تتعارك وانت خشمك كنا نفق الشرطة. وانت دانك كنا انقرصتين خبز. وانت قصتك كنا ملعب الكشافه. هذا خشمك لاخوك مشلب بوجهك. هاي شواربك لو ستيرن مال بايسكل. هذا قميصك لو دشداشك هدري. هذا قميصك لو جدر مال دولمه. اقول لك انت لوتي لو جنجلوتي. انت لوتي لو الواير مالته. انت من كثر اللواته صرت زوج. لا خالك يا مرفوج. وش اكو بيها ترى كلش.